السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، Azul fellawen tout le monde, bonsoir tout le monde، نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. المهم خوتي، ça va être la deuxième. Toujours concernant l'état des lieux, hein, تاع notre équipe nationale. Donc تكلمنا على اللعب، تكلمنا على النتائج، تكلمنا على حالة اللي راهي فيها l'équipe nationale تاعنا. Donc on a parlé de fond de jeu, on a parlé de composantes. Bon, دروك غادي نتكلموا على كريستيان غوركوف. Donc نتكلموا على كريستيان غوركوف، على les sifflets، على le mec, il est contesté. Donc le mec, il a été, lui ainsi que l'équipe nationale, sifflé dès l'entrée du match et 20 minutes, 15-20 minutes بداو الناس يصفروا على l'équipe nationale et ils demandaient les départs. ما نتكلم لكمش على السبان والشتيم اللي كان واقع في الستاد. Donc الجمهور اللي كان في 5 جويلية الأغلبية تاعو طالب بذهاب هذا المدرب. الأغلبية تاع هذا الجمهور اللي كان في ملعب 5 جويلية كان يصفر على الفريق الوطني. باش نكونوا كيما يقولك honnête avec tout le monde, le public qui soit présent في ستاد تاع 5 juillet ولا qui soit derrière ses télés، يعني يتفرجها في التلفاز، il a le droit de critiquer cette équipe. Il a le droit d'être content d'un rendement ou le contraire. Il a le droit aussi de manifester son mécontentement. يعني يبين للفريق هذا ولا يبين للمدرب هذا باللي ما راش راضي على المردود. ولكن في نفس الوقت اللي تعرفوا باللي واني تكلمت عليها في la vidéo précédente، خص الشعب تاني هذا الجمهور اللي راه في الملعب ولا اللي راه هنا في les réseaux sociaux، حملة كبيرة راهي واقعة، حملة كبيرة راهي واقعة، que ce soit في les réseaux sociaux، في الملعب وفي les plateaux télé. Donc beaucoup d'Algériens demandent le départ de ce coach. Beaucoup d'Algériens peut-être pensent que avec le départ de ce coach-là, يمشيو هاد les lacunes ويكون عندنا فريق قوي. On va écraser كما يقول لك tout sur notre passage. انا غادي نعطيكم وجهة نظر تاعي واعوذ بالله من قولة انا، على حساب منطق معين يقول لك باللي le départ de ce coach-là peut ne pas résoudre les problèmes. Le départ de ce coach-là, tout de suite, maintenant, dans une semaine, يمكن يقضي نهائيا على الفريق الوطني. Parce qu'il faut ramener un autre entraîneur. Le match, c'est dans moins d'un mois. وهذا الماتش هذا capital contre la Tanzanie. المردود الهزيل اللي قدموه امام غينيا والمردود المتواضع اللي قدموه ضد السنغال، انا مانيش هنا باش نمد des circonstances، mais نمدو احتمالات باش تا واحد ما يظلم خوه. حنا ما نظلمو هاد السيد وما نظلمو هاد الفرقه، ولكن حاجه اللي كنكونو d'accord معاها 100%، c'est que نعاود نقولها لكم، c'est scandaleux de siffler l'équipe nationale algérienne, parce que l'équipe nationale algérienne ماشي تاع هذا، و l'équipe nationale algérienne ناس راهم يلعبوا فيها كيما لعبوا فيها ناس بكري. الاشخاص تمر تروح، الفريق الوطني يبقى. Et le rôle، مانيش هنا باش نذكر الناس، mais le rôle d'un supporter يكون في السراء والضراء. Lorsque l'équipe carbure, tout le monde est content. Lorsque l'équipe vit des moments difficiles, on doit la soutenir. On doit la soutenir comment? ماشي accepter ce rendement pareil. Et en même temps, ne pas la saquer, ما تكسروهاش، ما نكسروهاش، نحافظوا عليها. Il y a eu une victoire quand même. Il y a eu une victoire contre le Sénégal. C'est une victoire qui pouvait remonter le moral. Je pense que c'était une victoire qui pouvait être, pour moi personnellement, d'un aspect vraiment positif aux joueurs, وكما صفروش عليها. Tu peux pas siffler une équipe à la 15e minute, حبيبي. C'est un match amical, ما عنده حتى قيمة، ما عنده حتى قيمة. Il y a des équipes qui gagnent tous les matchs amicaux, قاع تربحهم بلا la manière. كي تجي compétition officielle يجيبوها فلاش. Donc je préfère انا que les lacunes يبانو في les matchs amicaux ويمكن نصحوهم بهذا المدرب، بذهاب هذا المدرب، بهذا المدرب واضافات. وهذا اللي غادي يخليني نتكلم على le renforcement du staff technique. N'oubliez pas que Vahid Halilhodžić, il avait Kourichi et Tasfaout. Pourquoi pas demander à Raouraoua ولا exiger à Raouraoua ولا pourquoi pas ينصحوا روراوا باش يضيف شيء يمكن يخلي هذا المدرب يفهم déjà l'exigence de ce public. Je pense que شفت الندوة الصحفية تاعو، أسئلة غير موضوعية. Donc الناس جاو يشرو، راك فاهم، تاع الناس كانوا ما شوف، والله العظيم الناس كانوا باغيين نخسروا مع السنغال باش يكملوا directement مع غوركوف. Quand tu vois ces journalistes-là, quand tu les vois parler, maintenant ils sont en train de soutenir Gourcuff. Vous savez pourquoi? Parce que le peuple, le public تاع 5 juillet, كان يسب في غوركوف ويطلب الرحيل تاعو، بصح ما كانش يعيط ماجر، بن شيخ، مناد، لا، كان يطلب le retour de Vahid. Donc quand tu vois aujourd'hui les émissions qui ont été بن شيخ يساند غوركوف، ماجر يساند غوركوف، كاع يساندو غوركوف. ال journaliste جابوه في الهداف الدولي براهم ما فهمش، شايف هما راهم يساندو غوركوف، يقول لك احترموا هذيك، ماشي pour le bien de l'équipe nationale. وانتقدوا، طلبوا الرحيل تاعو يا قبل كاع les matchs، طلبوا الرحيل تاعو مور la Coupe d'Afrique، قال لك الا يروح مور la Guinée طاحوا عليه. Donc وجهوا جمهور ما، mais هذاك الجمهور ما il a pas scandé leur nom. الجمهور راح في اتجاه تاع طرد وحيد حاليلوزيتش، ولكن طرد غوركيف ويرد حاليلوزيتش. وبالمناسبة نحيي الجمهور الجزائري ونقول لهم بلي يا خوتي حاليلوزيتش راه في Japon. Halilhodžić est parti, il n'a pas voulu rester, il a été évincé دبروا لسانكم. Mais le mec il est en poste. Ça veut dire وكا يروح غوركيف ما كاش حاليلوزيتش، وكا يروح غوركيف لازم نجيب واحد اخر. Alors, quelle personne serait la personne idéale pour remplacer Gourcuff؟ ولا غادي تقولي n'importe qui غادي remplacer Gourcuff؟ لا خوتي، jusqu'à présent في ال marché ما كان والو. قالوا Hervé Renard، Hervé Renard il est à Lille. تكلموا على بلماضي، بلماضي il est en poste. شي يبقى لكم؟ يبقى لكم هادو الناس اللي راهم يهضروا في وليد بسكري، راك فاهم، les super entraîneurs au chômage. روحوا تخدموا، روحوا تخدم. سي ماجر، ماجر راه يحطم في غوركوف ويكسر في l'équipe nationale، ماشي باش يوصل ل un but، c'est que lui veut la FAF. هادي تكون في راسكم مليح. Lui il veut. La direction du football en Algérie. Ça veut dire بغا يدي مكان تاع روراوة. الاخرين c'est كل واحد، وكان اللاعب المحلي، كان اللي باغي اللاعب المحلي، كان اللي يدمر الجوارات تاوعه، كان اللي الغيرة راهي تاكله، فاهم؟ راني 20 ans هنايا عمري ما كذبت، لا ما كذبتش l'équipe nationale بين نكذبها. والشعب الجزائري تاني اللي كيعرف، parce que شفت des interviews، او انا ما عقلتش l'équipe nationale تاعنا ماشي هذه هي وماشي لعبنا، واللي كيروح علينا هذا ماشي تاعنا هذا. خوتي، ما تكونش عندكم الذاكره، راني نقول لكم ما تنساوش باللي Halilhodzic il a commencé de la même façon. Ça veut dire à part que le jeu était plus séduisant, on a été disqualifié. خرجنا ب 1 point في la Coupe d'Afrique، خسرنا مع التوانسه، مع الطوغو درنا X، مع الكوت ديفوار كنا رابحين بزوج درنا 2-2، درنا des qualifs bon ملاح في الاخر وطلعنا la Coupe du monde. سعدان ودارها، سعدان كانت عندها équipe ما تاع تاع هاليلوزيتش ما تاع غوركوف، وكاليفا تاني la Coupe du monde وكاع، et avec un jeu qui n'était pas séduisant. ما تنساوش باللي les qualifs تاع l'Afrique du Sud، le match اللي déclencha هذاك c'était le match face au Sénégal. Le match face au Sénégal باش نروحو les poules، كنا disqualifiés والسينيغال كانت خير منا في الورقة وربحناها بالعزيمة. ربحنا المصاروة في بليدة بالعزيمة، وربحنا المصاروة في السودان بالعزيمة. Les Égyptiens ils étaient meilleurs que nous. La Zambie l'arbitrage قلع لهم but valable وحنا ماركينا واحد بصح في la fin du match. نزيدو ولا ما نزيدوش؟ طلعنا les matchs amicaux، ستاد مبلع، خسرنا مع la Serbie، la Serbie الناس كاع كانت فرحانه، المهم طلعوا Coupe du monde، خسرنا بثلاثة. خسرنا مع l'Irlande بثلاثة، ربحنا الامارات في la Suisse، partie خانزة حاشاكم وحشا حاشا قدركم، بينالتي تاع زياني تيراه في الوسط، طلعنا ال Coupe du monde. La Slovénie défense كاع ال match، faute تاع شاوشي مركاولنا، طردو شاوشي، جابو مبولحي دار grand match contre الانجليز ودار grand، شوف contre les États-Unis goal تاعنا خرج 100 buts، la défense تاعنا دارت grand match، مركاولنا ربحونا، ما درنا والو. كانت عندنا équipe ما دارت، شوف من غير la qualif ما دارت والو. رحنا ال Coupe d'Afrique درنا des matchs كنا نربحوهم كيف كيف بالعزيمه، خسرنا مع الملاوي بثلاثة، ربحنا المالي بحبة راس تاع حليش، كنا وحنا l'Angola qualifiés تا واحد ملعب، طلعنا الكوت ديفوار طايحين علينا مرمدونا، خدعناهم le but égalisateur تاع بوغرا في les arrêts de jeu، حطم الكوت ديفوار، زدناهم الثالث وربحنا. خرجنا مع l'Égypte، arbitrage scandaleux ماشي scandaleux، les cas d'indiscipline de شاوشي، l'arbitrage تاع les expulsa حليش، mais كلينا ربعة، كلينا ربعة points. Ça veut dire l'équipe تاع سعدان الحشومة الكبيرة ما حتى واحد ما صفر. هاليلوزيتش il a mal commencé، صبروا له الناس وكانت الانتقادات ما تكونش عندكم. نعاود نقول لكم غير تذكروا التاريخ، راه هذا تاريخ مش قديم. هاد الصحافة هادي، هذا هاليلوزيتش اللي راهم الناس ويقول لك يولي وهذيك، هاد الصحافة هادي اللي راه تقول لك في وقت هاليلوزيتش كنا خير، هاد الصحافة هادي كدير أكثر لهاليلوزيتش. Ça veut dire هاد الصحافة ما راهي باغية، ما راهيش باغية مصلحة الفريق الوطني، parce que مصلحة الفريق الوطني ما تجيبش اليوم تعيط سليماني في التليفون وتعيط لل gardien كسموه gardien تاع la JSK كسموه اللي كان في الحراش، gardien دوخه، ويحوسوا يبيجيو سليماني. سليماني شفناك يعني في البون هذيك وكنت زعفان، ويقول لهم انا نجي نلعب pour l'équipe، ويزيد يبوزي له هذا question. نفس الشيء pour دوخه، est-ce que المدرب كان منرفي وقال لكم بلي رايح؟ قال لهم انا المدرب جاي nous a calmés et cetera. Donc خوتي، هذا المدرب si vous voulez qu'il parte, il va partir. Ça c'est sûr qu'il va partir. Personne ne reste. حتى واحد ما يقعد في هذه الدنيا وحتى واحد ما يقعد dans un poste lorsqu'il n'est pas indésirable. خمو غير شوية. Est-ce que كاين البديل؟ غادي تقولي لي نعم. Eh ben نتركو هذا البديل، نتركو حتى نفوتو la Tanzanie. بإذن الله يصراو تصحيحات ويمكن يديروا يجي après la Tanzanie. ان شاء الله on va passer. Moi je suis optimiste, on va passer. Parce qu'avec un rendement pareil, tu gagnes le Sénégal. شوف avec 9 absences. هاد السيد ما بغاوش من البداية. يدي Coupe d'Afrique ولا ما يديش، ما يبغوش. ما يبغوش. وهاد الصحافة هادو ils ramènent les anciens joueurs et les gens qui sont de leur avis, qui partagent leur projet. فاهم؟ انا نجيب اللي يمشي لي mon projet. شايف؟ انا باين باغي نوصل حاجه، نجيب واحد اللي غادي يدير لي publicité على الحاجه تاعي، ما غاديش نجيب واحد يناقضني. D'accord? En plus, sur le plateau, aucun de ces personnes اللي راهم تما n'a réussi en tant qu'entraîneur, malgré que c'est des gens qui sont entraîneurs depuis des années. Il y a même des gens qui ont tenu l'équipe nationale. رابح ماجر ما نهضروش على la carrière تاعو تاع footballeur. يا خويا، carrière d'entraîneur catastrophe و carrière تاع de critique footballistique وكم ما يعرفش ال football، ما خاطيه السيد. وكراك في beIN Sports خويا، وكراك في beIN Sports français ولا arabe كيما تحب، راك هنا تدي 15,000 دينار ولا 20,000 دينار par émission ولا عندك شهرية باش تجي tu critiques les personnes, que ça soit toi, بن الشيخ، مناد، les joueurs اللي كنا نحترم والو. شوفوا باش نكملوها، نزيدو شوف نكملوها حتى تجي la Tanzanie، ما نزيدوش نهضروا عليها كاع. خوتي، un cas كيما le cas تاع بلايلي، ونعاود نقولها، ما عنديش حاجه ضد اللاعب، un cas تاع ناس اللي يدافعوا على joueurs locaux، كي صرا des problèmes في les joueurs locaux concernant le dopage، السهرات، الكوكايين، هذيك، ils ont toujours trouvé les circonstances atténuantes pour défendre la personne et pour dire بلي c'est à cause de Raouraoua, de la FAF, c'est à cause de ci, de cela. نهار اللي تفكروا مليح خوتي، نهار اللي بلايلي طفى التليفون تاعو، bon قال لهم بلي طفيت التليفون، هو كان مشمشم، قال انا غادي نروح parce que يقضبوك تما sûr. ما دارش بلي غادي يعلقوه match تاع Ligue des Champions بين l'USMA والعلمة. قال هادو رانا نلعبو بعضنا بعض في l'Algérie، بالك ما كاش معاك فاهم. تعلق، دافعوا عليه، زاد قلعت la même histoire مع السياسي، زاد عاود joueur تاع الاربعاء. Maintenant les joueurs وكيديروا لهم كاع contrôle، غادي يلقاو المزيد والمزيد. كاين شاوشي، كاين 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 حبيبي كاين. Donc يدافعوا على الشر، كيفاش انت يبغوا لك الخير؟ ما تدافعش على بلايلي نتايا، mais impossible تدافع عليه. ويعيطوا للاب تاعه deux fois. واه كارثه، كارثه كبيره، كارثه كبيره، كارثه كبيره. Donc هاد الناس، لا هاد المدرب هذا ما عندوش بلاصتو وراهم يكريتيكيو فيه في les émissions. كاش واحد قال لك 4 4 2، كاع يهضروا le même truc. شي يقول لك؟ عرف فينا ما كاش الاندفاع، الناس راهي ماشي sérieuse، جبتو لنا les immigrés، هذا il a déclaré la guerre للصحافه. من الاولى ولا نقول عباك كاين des émissions وين يقول لك اسمع، بن شيخ يقول لهم اسمع، انا ماشي بال mathématiques هذا بيربح لي l'équipe nationale parce que c'est un prof de mathématiques. Ça veut dire c'était une langue de bois, une langue de vipère, c'était juste pour saquer la personne. Et maintenant كي شافوا الشعب راه باغي يطرد غوركيف ويجيب حاليلوزيتش، قال لك لا، حنا nous sommes avec le maintien. Même هما اللي يعرفوا باللي غوركيف باللي هاليلوزيتش il est en poste. هذا ما كان. الشعب ما راش باغيك يا ماجر، والشعب ما راش باغيك يا بن الشيخ، والشعب ما راش باغيك لا محمد قاسي سعيد ولا كيسموه بسكري. ما راش باغيكم الشعب. الشعب يعرفكم، الشعب راه باغي هاليلوزيتش. Donc لا راكم تساندو الشعب باش يطرد غوركيف، واحد فيكم يدي البلاصه، كل واحد راكم باغي تتقاسموا، قلوها من ريسانكم. C'est pour ça رانا شفناكم virage à 360 et tout le monde soutient le maintien de Gourcuff. عبالك تكذب تقول. Donc خلاصة القول، je suis pour le maintien تاع هاد l'entraîneur parce que je pense que il y a pas une autre solution pour l'instant. خوتي، راك فاهم، عندك شوفير وما راه يعرف الطريق كاع ويدير les accidents كاع، يعرف الطريق، راه عارف باللي s'il ne gagne pas contre la Tanzanie, il est évincé. راه عارف باللي peut-être il peut changer quelque chose. حنايا رانا عارفين باللي le départ تاعو دروك il peut saquer le moral des joueurs, il peut détruire notre équipe nationale et on n'a pas le temps. Donc نستناو حتى la Tanzanie. خوتي، vous n'avez pas le choix. هاد les matchs amicaux جراو في واحد الوقت وين ما عندناش un laps de temps باش يصرى un changement radical. كاين وحدين داروا لي les commentaires، نشكرهم على هادي، قال لك il faut un changement brutal. Oui, انا pour l'instant il part pas, mais si on passe la Tanzanie et on passe difficilement, par exemple il n'y a pas de rendement ولا يعاود يزيد يكرمس علينا، رابح خاسر يروح، رابح خاسر staff technique اللي يديروا فيه ناس واحد اخرين ويروح هو، يبقى لكم نتوما من بعد pour préparer les poules. Il faut qu'ils choisissent la personne dès maintenant. ما نقرعوش هنا حتى ال résultat تاع la Tanzanie. Vous préparez une liste et vous attendez. Ça, c'est au responsable de la Fédération algérienne de football. هذا ما كان. والشعب الجزائري يمكن ما عندهاش دخل هذه، mais خوتي، c'est scandaleux ce qui s'est passé. C'est vraiment scandaleux. رانا التربية والحرمة والاحترام والتقدير. لا تبغيش انت يسبوك، ما تسبش الناس. لا انت امك ولا باباك عزاز عليك، ما تبغيش يسبوهم لك، ما تسبهمش. Même لواحد فرنساوي ماكش باغي. الناس راهم يقولوا باللي parce que c'est un Français وهاديك وبلاد هادي وحكومة فرنسا ودخلوها هادي مع هادي. Halilhodžić, c'est un franco-bosniaque. Halilhodžić, c'est un Français. ودرب في فرنسا وشاع في فرنسا، شاع مع ليل، d'accord، ولعب ودار entraîneur ال PSG ولعب في فرنسا في championnat de France. C'est un Français. هذا c'est il est pareil. Hervé Renard جبتوه français. الجوارة اللي راكم اللي فرحوكم وراكم تصفقوا عليهم، à part ces sifflets تاع les deux matchs، كاين اللي زايد، la plupart زايدين في فرنسا de père et de mère ولا ils ont des attaches à Algérie, mais c'est des Français. Donc le complexe مع فرنسا اللي تقلعوه. اللي عايش في فرنسا ماشي فرنساوي وما يبغيش البلاد. هذا ما كان. نعاود نقولها لخوتي، يمكن هذا يخصني انا وهذه حياتي الشخصيه. J'ai deux filles, elles sont franco-algériennes, mais قسما بالله لا دمهم algérien من دروك. انا عندي بنتي كانت عندها 14 15 شهر تجري بالعلام. هذا ما كان. C'est pas parce que les gens viennent de France ولا ils sont français ولا هذيك que ما يبغوش الجزائر ولا ما عندهمش اصل جزائري ولا ما يبغوش الجزائر كيفكم. ما ديروش، ما يديكمش الواد وما ديروش على هذيك الهضره. خوتي، l'intérêt de notre équipe nationale دروك, c'est la stabilité, c'est تصحيح الأخطاء. تجبدوا الحصيرة، راكم تجبدوا الحصيرة على 4 سنين، خمموا مليح. On n'a pas le choix. On est un peuple qui a appris à vivre dans la difficulté. Ça va pas changer maintenant. غادي نصبروا، ياك حنا صبارة، اللي صبر ينال. قال لك تمنى الخير تلقى الخير. ساندو هاد l'équipe، ما تصفروش عليها، ساندوها jusqu'à la dernière minute. L'USMA d'Alger va jouer contre Mazembe. Ça va être très très dur. Ils vont peut-être jouer au 5 juillet. خاسرين رابحين، صفقوا عليهم، يعني نقولها لكم. Je sais باللي كي تلعب l'USMA d'Alger كاع les supporters تاع l'Algérois et cetera, ils laissent tomber leur rancœur ولا leur conflit وغادي كاع يوقفوا مع l'USMA. هذا c'est un club. دروك راني نتكلم لكم على اعلام، الاعلام ما تاع بوتفليقه، ما تاع ابراهيمي، ما تاع تا واحد، لا تاع روراوة لا والو. الاعلام تاع l'Algérie، هادو خدامه يخدموا على ال football تاع l'Algérie، وانتوما supporters تبغوا البلاد، تبغوا الاعلام، حافظوا عليه وشجعوا هذا الفريق الى اخر رمق. supportez خوتي. باش نكمل، la Hollande ما طلعتش Coupe d'Europe خوتي. La Hollande نقول لكم فيها جواره ولا ما نقول لكمش؟ شنايدر، ها فان بيرسي، روبان، نزيدو ولا ما نزيدوش؟ لا نزيدو ممفيس دوباي. على بالكم الفرقة تاعهم كي دايرة ولا joueur joueur، لا حول ولا قوة الا بالله. على بالكم ما كاليفاوش. La Coupe d'Europe, c'est dans 4 ans. La Coupe d'Europe بالنسبة les Européens est plus importante que la Coupe du monde. الالبانيا غادي تلعب و la Hollande ما غاديش تلعب. راني نقولها لخوتي، راني نقولها لخوتي. Et les joueurs ont été applaudis alors que c'est حشومة كبيرة la Hollande ما تلعبش l'Euro 2016 هنا في فرنسا. شعبها مريض تاع football ويديبلاسي. Bon، كاين نسقسو ناس هنا عايشين في la Hollande، سقسو وليدي على les Hollandais, comment ils vivent le football et cetera، هو يقول لكم، ماشي انا نقول لكم. المهم، c'était mon message aux supporters, c'était ma vision du départ ou du maintien de cet entraîneur. C'était كيما un coup de gueule toujours contre cette presse-là et ces anciens joueurs. اللي ما لقاو ما يديروا تقطع في الناس ها قال لي وقالت لك. المهم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزول فلاون tout le monde. الله يجيب الخير لهاد البلاد والله يفرح الشعب الجزائري. باقي لها غير ال football مسكين، واش باقي لها؟ خلوا الناس يفرحوا، خلوا الناس يفرحوا. السلام عليكم.